الديفنس او البرزنتيشن بتاعت الباتشلر والتوبيك بتاعي كان عن نون فيربال كوميونيكيشن. ايه في الصوص ده بتاعت الشنطه؟ على السنجة بتاع الشنطه حاجه موجوده. برفكتو زبدت الاوتكم بتاعي كان ان انا اعمل سنتر بيعلم الناس نون فيربال كوميونيكيشن عشان يحسن الكوميونيكيشن بتاعتهم من خلال ان هم يخليهم يفهموا بعض اكتر ويقدروا يعملوا انفلوينس لبعض اكتر.